شوف، لازم نحبسو. ماكش تسب، انا السب، انا السب. عندي الباك سنة، عندي الباك سنة. ما تخلينيش انا والفيسبوك شكون يحلو شكون، بصح معليش. OK. اكرم، عندك الباك. تليفون، تليفون. J'ai mon bac, j'ai mon bac, j'ai mon bac, baby, j'ai mon bac, j'ai mon bac, j'ai mon bac, baby, j'ai mon bac, j'ai mon bac. مازال ما جبتش الباك. قبل ما نبداو هذا الفيديو موجه لموقع بودكاست ارابيا، المشاركة في الدورة السابعة على الباك. عاد تطلع الباك، الناس اللي تعرفهم داركم وكل يبداو يقولوا لك بلي عندك الباك. كي على بالي بلي عندي الباك، انا غاو تقولوا لي هذيك غير لا كان عندي زهايمر والله قولوا بلي نسيت. ما عنديش، على بالي بلي عندي الباك، على بالي بلي عندي الباك. انت نوض قاعد عندك الباك سنة، نوض قاعد غير الماكلة، نوض. أكرم اخرج، شنو عندك باك؟ وين تعرفني انت؟ من بعد يهديك ربي وتحب تراجع. الحمد لله يا رب. الو oui قدور، وين جاجيو؟ جاجيو الباك سنة جانا في رمضان، معناتها ما تقدر تجيب ماكلة، ما تقدر تجي تشرب، تشوف فيهم كامل كيما هكذا. علاه دارونا الباك في رمضان؟ علاه تركيز ما يجينيش في كل عاد صاير. شكرا وزارة السياحة والري البحري. حاجة bizarre في الباك انواع التلاميذ اللي يكونوا ثم. تلقى واش راك دير؟ نقلك نقلك. متوتر. فيديو كا. الباك هذا بزاف صعيب، جيب غير 19. تبا وزارة السياحة والري البحري. وصلنا لافا تاع الفيديو، ما تنساوش ديروا j'aime، وان شاء الله كامل ما تجيبوش الباك. لا لا، ان شاء الله كامل نجيبوا الباك.